على المنتخب المغربي. القائمة صدرت اليوم، قائمة مباراتي الكاب فير وجنوب افريقيا. نعطيك القائمة خالد. في حراسة المرمى بونو، المحمدي، بن عبيد ويوسف المطيع. دفاع سايس، اكرد، اليميك، موفي، حكيمي، مزراوي، ادم مسينا، عبد الكبير ابقار، اشرف داري، قدوس. وسط الميدان مرابط، السبيري، مالح، الادريسي، لوزة، الشاعر، زياش وبوفال. وفي الهجوم ابو خلال، النصيري، الزروي او الزروري، زروري عفوا، وليد شديره، عبد الزلزولي. هذاك الزلزولي ما عيطوش لانه باش يلعب مع المنتخب المغربي اقل من 23 سنه. وليد شديره حكينا عليه البارح، عبد الرزاق حمد الله وطارق تيسودالي. هذوما قائمة المنتخب المغربي، 28 ملاعبي محمد، 28 ملاعبي منهم 23 ينشطوا في اوروبا. 23 هذوما منهم 13 يلعبوا في الدوريات الخمسة الكبرى. شكون جديد؟ الجدد يوسف المطيع من الوداد حارس مرمى، اسماعيل قندوس من البطولة البلجيكيه. هذوما حكينا عليه نحن حارس المرمى. مطيع déjà هذولي من تصريحاتك انت، عيط له الركراك، تفرج فيك وعيط. لا، انا الرقم انا اللي شدني انه 23 لاعب ينشطوا في اوروبا، 13 منهم في الدوريات الكبرى. خالد، مستوى عالي. مش من الفراغ راهو، مين باش توصل لك الادوار المتقدمة في كاس العالم، راهو ما انت عندها des stars، عندها ومازالت عندها. المشكلة فيش؟ مازالوا عندها minimum فما 15 ملاعب اخرين يلعبوا برا، نتاع البرسا اللي عمره 15 زاد باش يمشي يلعب مع ال U 23، U 23 هكا. donc الحقيقة شو نقول لك، منتخب ثري بالملاعبيه، عندهم ملاعبيه calibre كبار. وبيننا الايام يمين انت تشوف المنتخب المغربي هو déjà قاعد يقارع في المنتخبات الكبرى وباش يقعد في standing نتاع فرنسا، برازيل، البرتغال. l'objectif لكن واضح انه تحقيق كاس افريقيا القادمه، معناها باش تاكد ال performance الكبيرة اللي عملتها في كاس العالم. شوف، الركراكي ما عنده حتى خيار، حتى عذر. حتى عذر، خاطر الملاعبيه موجودين، ال fédération موفرت له كل امكانيات التربصات، كل شيء معنا، فهمت؟ ما عنده حتى عذر انه ما يهز coupe d'Afrique القادمه. الارقام الحقيقة تحكي، ارقام نقول لك 23 لاعب في l'Europe، 13 في الدوريات الكبرى. محمد، ارقام عالميه. ترى ان المنتخب المغربي ممكن عنده بعض النقائص في بعض المراكز ولا المنتخب كامل حسب رايك في افريقيا ترى هو الافضل حاليا؟ شوف محمد. شوف شوف، اول حاجة المنتخب المغربي في l'Afrique ال rendement نتاعو مش كيف مثلا في ال Champions League. قبلها coupe d'Afrique ما شفناهوش كيما coupe du monde، ماهوش كيف. ماهوش مع الركراكي. لانه l'état، لكن هما نفس الجوارات، لكن l'état تاع المحيطة به في l'Afrique وكذا وسخانه وتيرانات ما ما تلاقيش الملاعبيه. اللي هما 23، قلت لي انت étrangers، 23 يلعبوا لبرا، يعني مازال التاقلم ناقص في l'Afrique، لكن هما قيمة ثابتة كملاعبيه، قيمة ثابته، haut niveau، قيمة ثابته. لكن هذا زاد من جملة التسهيلات للمدرب، هذا يعني كما نقولوا بونيس اللي هو لانك تلقى انت على شكون تعمل، عندك les doublures، كي تلفت البنك تلقى شكون تهبط، تلقى قيمة ثابتة تهبطوا. حتى وقت اللي صار. تويكا ولينا نقولوا توا في ال football moderne، تويكا ولات كل شيء بالحسابات. توا مين انت يجيك يقول لك عندك هنا، يقول لك l'analyste، يقول لك تك تك، يضرب على l'ordinateur، يقول لك هذا، يقول لك راهو ça y est مازال، ça y est وفال، ça y est les formes نتاعو ما عادش ربع ساعة مازال. كامل تعلمها في stage. إيه نتعلم، هو اسمعني. لا، انا اللي يعجبني فيه يقول لك تعلمت حاجه، ما نعرفش، قاعد نتعلم. لا. جوارديولا قال انا اكبر سارق في العالم. انا نسرق المعلومة لكن نطورها. وانت سارق زاد. مالك. إيه، نسرق المعلومة لكن نطورها، l'imagination تاعي حاجة اخرى. Scout و scouting plutôt، les scouts بتاع المغرب وتقصي او اكتشاف المواهب يخدموا على طول يعني في المغرب. سليم الجباري مثلا، لاعب اتلتيكو مدريد اللي اقل من 19 سنه، ينتمي لمنتخب اسباني. كما انا ذكرني برشا في حكاية حكيمي، في تصريح ليه مع بين سبور قال كنت مع منتخب اسبانيا لمدة عامين، الفئات السنية الشابه. بالله خلينا نكمل. واحد من اسبانيا، في اسبانيا. برشا برشا برشا. موتي التموضع الجغرافي بتاع البلاد زاد يعاون. Bien sûr، بيناتهم بحر، مضيق طارق. بحر. به قال لك المرحلة دي نعتبرها مرحله تجارب مع اسبانيا، جربت. Normalement يعطيه ال zodiaque. شكون؟ ماشي جاي على اسبانيا. خلينا نكمل. تفضل. خلينا نكملك، ما يعني الحصة هكا برشا محمد، من فضلك محمد، ما يعني الحصه. قال الانتماء دفعني لاختيار المغرب ونتمنى ان نلتحق مستقبلا بالمنتخب الاول. هذا يلعب في اتلتيكو مدريد، اقل من 19 سنه، سليم الجباري. اي، وقتاش قال هذه؟ توا dernièrement، نهارين هذوم. قال ما دفعني لعدم تلبية النداء لتمثيل اسبانيا هي المشاعر والاحاسيس، لان الدماء تدفعك لاختيار المنتخب الاصلي، وهذه الامور متجذرة في عائلتي، قيمة العائله. لا لا، مش صحيح هذا. لا لا، شنو مش صحيح؟ ال prestation اللي عملتها الماروك. اشرف حكيمي واشرف حكيمي. لا لا، prestation، اسمع. سامحني. اسبانيا اسبانيا، اي حد يحب ينتمي لاسبانيا ككوره يقول لك اسبانيا خير. حكيمي. لكن شوف، بني قلت لك عاد. حكيمي. شكون حكيمي؟ اشرف حكيمي. هي قبل المونديال واحد في اما هو طفل صغير، وقتاش قالها؟ قالها بعد ال Coupe du monde، prestation تاع اللي عملتها. جيل المنتخب المغرب عمره 14. امين زاد يحسبها، يقول لك انا منتخب اسباني نجم ما نلعبش. هي قيمة العائلة خالد. هنا. زاد اي، زاد كيما قال محمد زاد. انا الماروك ضعيف. كي نغزر الليستة نتاع الماروك نلقى فيها زياش، حكيمي. كي ضعيف ما يختارهاش، exact. برشا ملاعبيه معناتها. مغرية مغريه. تسهل لك راهو الحكايه، حتى كي ال fédération كي تحكي مع الملاعب تسهل ولا. نقولوا باش نلعب مع حكيمي، مع زياش، صحيح، اما زاد العائله. اي، عندها دور. ده العائلة عندها دور، كيفاش تاثر الملاعب، كيفاش تغرس فيه ممكن روح الانتماء للبلاد. معناها عندنا حتى نحن في تونس ملاعبيه كيك الحقيقه، معناها حبوا تونس وفضلوا على منتخبات اخرى، حنبعل مثلا. فما فرق ما بين المايك، المايك، المايك. فما فرق ما بين انا نبعث لك invitation ونجيك ونكبر بيك، كيما انت اسبانيا ما عملت لك حتى شيء باش تستقطبك. لا، هو يلعب مع اسبانيا. إيه، يلعب مع اسبانيا، سامحني، شوف شوف، في الصغار حكيت، هذاك يلعب في الصغار. لا، يعني équipe nationale يجيك مثلا المغرب équipe nationale senior يقول لك كيف باش تلعب معايا، اسبانيا ما تكلمكش، يقول لك انت باش تختار، بطبيعتك انت ليك الشرف تجيني، لكن هو اختار اللي شكون نقولوا نحن يدلوا، شكون يهز moral وشكون يتلهى به، يحب، سبحان الله. هي كيكا تدخل فيها المنافسة والاغراءات نوعا ما اللي فما زاد حتى اغراءات مادية فما. لا لا لا، لا، ما يعملوش اسبانيا وفرنسا، l'Europe ما يعملوش. اسبانيا هكيك. l'Europe ما يعملش، الجزائر نحن نعملوها، هما لا. لا، مش هذا الفرق. l'Europe قلت لك الجزائر. نحن عملنا قبل. الفرق ما بيننا وبين نحن نعملوا، نقدموا اغراءات. هما قبل، تو ما عادش. قبل كانوا عندنا الفلوس، تو ما عادش. مش على تونس، نحن تونس حاجة اخرى، تونس نحن تعطيك الساحة فارغه، الساحة المحلية فارغة من المواهب. فاصل باش نحكيو على نهائي الكاس بين الترجي والاولمبي. الحظ فايزين كل نهار اثنين، قضية قيمتها مليون وتنجم تربح. نعود نجي مع 10000 دينار، اي. ما نجيلوش نخدم، كنا نبعث message. باهي برشا، 10 ملايين باهيين. ها ان شاء الله الحظ يكون حليفك انت خالد، ونعرف انه ثقافتك العامة محترمه، donc الاسئلة الكل جاوب عليها صح. يضحك محاول. نهائي الكاس بين الترجي والاولمبي باجي نهار الاحد، اقبال كبير على التذاكر في باجة، شفت التصاور، اقبال كبير على التذاكر محمد. اي، نحن تو انت تحكي على جمعية عندها tradition في ال coupe، عندها جوها في ال coupe، عندها ال charme نتاعها ال coupe.